السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الكرام. عندنا مشكلة في الديسكفري، وهي انه لما نشغله بالذات لما يكون بارد يعني في باك فاير بصير، يعني طرقعة في المحرك. ولما يسخن بتخف، لكن بتتم موجودة احيانا. فانا سويت بحث في الانترنت، واغلب اليوتيوبرز قالوا انه هاي المشكلة سببها حساس الهواء، الفلوميتر. فخلينا نشغل السيارة ونشوف هل المشكلة موجودة ولا لا، عشان تعرفوا تشوفوها، وبعدين نغير حساس الهواء ونشوف هل حتختفي ولا لا. فبسم الله. الحين حنحرك بالسيارة ونشوف هل المشكلة موجودة ولا لا. شايف ملاحظين؟ هذا هو الباك فاير اللي اقول لكم عليه. السيارة يعني على سرعات عالية تمشي تمام، بس على سرعات منخفضة احيانا تظهر فيها هاي البرمجة. لاحظتوا؟ هذا اللي واضح ولا لا في الكاميرا ولا لا؟ شوف تاني، لاحظ. هي تظهر اكثر شيء والسيارة باردة يعني. الحين انا حبدل حساس الهواء ونشوف ايش يصير. هذا هو حساس الهواء الجديد، شريته من الانترنت. الحين حنفك القديم ونركب الجديد. القديم، هذا القديم. هذا الجديد. نطلع السيارة لفة نشوف هل راح يصير باك فاير ولا لا. الحين احنا ماشيين، راح ندوس. ما شاء الله، حتى السيارة عزمها اختلف، ما في اي باك فاير ولا اي شيء الحمد لله. ما شاء الله العزم تمام. اذا فعلا كان حساس الهواء تعبان. الحساس الهواء الجديد شغال مضبوط 100%. اختلف حتى العزم، كل شيء صار مضبوط. حساس الهواء طبعا مهم، لانه بيعطي الكمبيوتر درجة حرارة الهواء وكمية الهواء اللي داخله، والكمبيوتر بيحسب كمية البترول المطلوبة.
فمهم جدا انه حساس الهواء يكون شغال مظبوط. تمام. انا صراحة كنت شاك في البلكات، بس البلكات جديدة يعني احنا غيرناها مع تغيير الماكينة يعني، فما كان في شك فيها كبير، لكن قلت يمكن. الحين بس حبدل مانيفولت السلنسر لأنه في تهريب كده بيكون تمام. هذا هو قزقيت المانيفولت اللي بدلته، شوف كيف خربان مكسور، كان يهرب هواء وعبي المقصورة دخان. الحين بدلناه مكانه. من الاشياء اللي بدلتها برضو في السيارة هذا هو اللي بيسموه الشتل فالف. هذا بيركب في الابيس من تحت، يعني فكيت الابيس وبدلت هاي القطعة، برضو شريتها من الانترنت. شوف الوايرات كيف شكلها، شوف الوايرات كيف متآكلة، وكان يجيم هذول بيسكروا ويفتحوا، فكانوا مجيمين. فكان مثلا لما اضغط على السيارة شوي في الرمل الابيس يفصل، وكان يعطيني ايرور انه الشاتل فالف هذا خربان، فانا بدلته وركبت واحد جديد برضو جبته من الانترنت. الحين الابيس شغال تمام الحمد لله. ففي هاي الحلقة بدلنا حساس الهواء، وبدلنا قزقية المانيفولت، وبدلنا الشتل فالف. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ونشوفكم في حلقة جديدة.